فسيدة زينب بطريق السبي، هي من قادة المسيرة، وصارت كل الأيتام بكفالتها بعد أبو الفضل. روحي لها الفداء. تحاكي روس إخوانها على الرماح، تباوع لهم تقول لهم: إيه خويا، الزلم بالحرب من تنام تختار الرماح الحادة وسادة. الله. الحرب سهرة. لحظة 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 لحظة. إيه خويا. الله. الزلم بالحرب من تنام تختار الرماح العالية وسادة. الحرب سهرة عفا، ونومة مخاد الريش تفشل، ما تلوق الركبة السادة. واخوتي شما علوا فوق الرمح يحلون، المكان الناصي ما ترتاح بيه قادة. لا، نعيد نعيد نعيد. اي خويا. اي. الزلم على المنصة. بالحرب. احنا على المنصة، يرحم والديك. اي خويا، الزلم بالحرب من تنام تختار الرماح الحادة وسادة. الحرب سهرة عفة، ونومة مخاد الريش تفشل، ما تلوق الركبة السادة. واخوتي شما علوا فوق الرمح يحلون، المكان الناصي ما ترتاح بيه قادة. لو ما روسهم كان النجم ما صار، ولا يتعلق بجيد السما قلاده. استلذوا بموتكم ما دامنا على القاع. كفو. عدوكم. استلذوا. استلذوا بموتكم ما دامنا على القاع، عدوكم رايح اشعل نار بفاده. من طبا ما اخاف روسكم وياي، ويزيد ايش حده يحكي بحضرة سياده. وانا معان من طب محزمه بتاريخ، واشيل علي وياي وافتح جلاده. واقول له ابلع لسانك لا يطول وياي، لا يحكي الابوي محرر اجداده. مكانك مو شلك لاهل الصدر محجوز. الله. ما حد غير. طب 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 ومحزمه. وانا معون ان طب محزمه بتاريخ. الله. واشيل علي وياي وافتح جلاده. واقول له ابلع لسانك لا يطول وياي، لا يحكي الابوي محرر اجداده. مكانك مو شلك لاهل الصدر محجوز، ما حد غيرهم يقعد على شداده. قصرك ما يخوف النقص. مكانك مو الك لاهل الصدر محجوز، ما حد غيرهم يقعد على شداده. قصرك ما يخوف النطت لله حسين، وقت خلى الظلام على الضوء تماده. من قالوا لي طاحوا قلت اخوتي ضماد، ونزيف الجرح يكثر لو بطى ضماده. قالوا لي ابن اخوك هو النحر مذبوح، قلت الزين بالدم يكتب امجاده. ما مستغربه القائد المثل حسين اول ما يقدم بالوغولاده. قالوا لي المخيم. الله. ما مستغربه ولا مستغربه القائد المثل حسين اول ما يقدم بالوغولاده. قالوا لي المخيم، قلت ليهم طاح احتراما للجفوف الدقته وتاده. قالوا لي احترق، قلت انا هذا بخور بخيت وعمر يبقى يشور رماده. نكرمها بهدم من تمر بينا النار، انا بتوأدم على الضيف نشاده. هلي حتى العدوهم فارشين صمام، ابوي الطبر راسه ماكل بزاده. من صار الفزع. الله. هلي. الله. حتى العدوهم فارشين صمام. الله. ابوي الطبر راسه. ابوي الطبر راسه ماكل بزاده. من صار الفزع سولفت ويا حسين، قلت له الموت صوب رقابكم نادى. الطف يريد دمك وانت بن شريان. نعم. عطيت الدم سنينه وعدها لي عاده. موت الحق حلو، ومن يمر نبطي روس، ومن يشبع نكرمه بشارب زياده. سلامة.